رأيت رجلا ظاهر الوضاءة أبلج الوجه حسن الخلق لم تعبه سجلة ولم تزري به سعلة وسيم قسيم في عينيه دعج وفي أشفاره وطف وفي صوته سهل وفي عنقه ستعة وفي لحيته كثاثة أزج أقرن إن صمت فعليه الوقار وإن تكلم سما وعلاه البهاء أجمل الناس وأبهاه من بعيد وأحلاه وأحسنه من قريب حلو المنطق فصل لا نظر ولا هذر كأن منطقه خرزات نزم يتحدرن ربعة لا بائن من طول ولا تقتحمه عين من قصر غصنا بين غصنين فهو أنذر الثلاثة منذرا وأحسنهم قدرا له رفقاء يحفون به إن قال أنصتوا لقوله وإن أمر تبادروا إلى أمره